ازاي نلبس الشال او ازاي نلف الشال بطرق مختلفة سهلة وبسيطة ونجدد في اسلوب حياتنا والستايل لبسنا. يلا مع بعض هنشوف الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما احنا شايفين ازاي نلف الشال بطرق سهلة وسريعة، او نلف الكوفيات زي ما احنا شايفين بطريقة سهلة وكذا لفة، وتقدري تغيري كل يوم ستايل لبسك بلفات مختلفة زي ما احنا شايفين لبناتنا الحلوين، سواء انت رايحة الكلية او خارجة رايحة الشغل، او بناتنا الصغنانين برضو لو حابين ان هم يعملوا اللفات والستايلات يغيروها زي ما احنا شايفين كده بطرق سهلة وبسيطة. او السكارف، يعني الكوفيات، السكارف، الشال. الفيديو فيه افكار جديدة وافكار جميلة جدا، تقدروا تختاروا منها الفكرة اللي تعجبكم وتناسبكم، وتتعلموا اللفة الصح واللفة السهلة اللي بالنسبة لكم. تقدروا تعلموا كذا لفة مش لفة واحدة بس، وفي افكار مختلفة. اتمنى ان انتوا تشوفوا الفيديو للنهاية لان في افكار جميلة جدا هتريحكم وهتفيدكم، وهتستفادوا منها بلفات سهلة وبسيطة زي ما احنا شايفين. هنا دي لفة تانية، كل مرة لفة مختلفة عن اللي قبلها بطريقة سهلة خالص. بصراحة لفات جميلة جدا تحفة. بالنسبة للكوفيات بدل ما تبقى مكلكعة كده تبقى تدي شكل احلى ومنظر جميل وشيك، وفي نفس الوقت سهل. في برضو في الفيديو لفات الشال وازاي نلبسه بطرق مختلفة زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي في الفيديو. اتمنى ان الفيديو يعجبكم، وما تنسوش اللايك والشير لكل اصحابكم عشان الكل يستفيد، وكومنت حلو منكم وقولي رايكم في التعليقات اي لفة عجبتكم. وما تنسوش اللايك والشير لكل اصحابكم عشان الكل يستفيد. ولو لسه اول مره تشوفوا القناه ياريت تعملوا اشتراك للقناه وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتنا. وزي ما احنا عارفين وكلنا عارفين ان احنا بنحب نجدد، بنحب نغير في ستايل لبسنا، في شكل لبسنا زي ما احنا هنشوف كده. طرق سهلة وافكار جميلة جدا تقدري تغيري وتختاري اللي يناسبك واللي تقدري تتعلميه من اللفتات ديت. ما تنسوش تقولي رأيكم في التعليقات تحت، وتعليق حلو منكم. لو في اي سؤال او استفسار تكتبوا لي برضو في التعليقات وانا هرد عليه. ولو حابين اي فيديو نعمله تقولي لي برضو في التعليقات افكار ليكم حابين ان احنا نعملها في القناة، يسعدني ويشرفني. واتمنى لكم مشاهدة ممتعة مع الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واترككم في رعاية الله.